ايوه. انا احط السمك هنا عشان يعيش، عشان ما يموت. ها ما يموت. ما يموت عشان نسوي صوت بيه بعدين. نجيب بقى شوية زوري كده ونشوف، وفي الاخر نقول ايه، اقول لكم عملت ايه. نستري متين عشان ايه، نطلع شوية سمك حي، عشان ايه دي فرصة ذهبية نصطاد بيها سمك كبير ان شاء الله. يلا بينا. شايفين الزور قد ايه في المية اهو. اهو الزور اهو، الزوري اهو. احنا عايزين نطلع شوية زوري واحنا دلوقتي يطلع عليه السمك. نطلع شوية زوري بس حي اهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بس اخد لنا 5-6 سمكات ان شاء الله فيها باذن الله، عشان نلم ايه السمك اللي طلع. الله المستعان. يا ان شاء الله فيها شويه حلوين. كام واحده كده؟ دي واحده بس ولا ايه؟ باين كده. لا فيها باين 2-3-4. فين؟ دي واحده بس. واحده بس. ايوه. هنا عشان يعيش بقى. انا احط السمك هنا عشان يعيش، عشان ما يموت. ها ما يموت. ما يموت عشان نسوي صوت بيه بعدين. نجيب بقى شوية زوري كده ونشوف، وفي الاخر نقول ايه، اقول لكم عملت ايه. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم على خفاجي قناة غمزة وسمكة فيشنج اند بيتس. معانا صديق، ايش اسمك؟ غفران انصاري. غفران. انت منين يا غفران؟ من هند. هند؟ اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. هند 100 نفر 100. ها النهارده اصطادنا شوية سمك يا جماعة اهم. ده بقى عشان يبقى طعم حي، وطبعا طعم الحي شايفين السمك حلو ازاي. ده اسمه ايه، ميد او زوري صغير، في مصر اسمه بوري صغير. ده بقى نروح نصطاد بيه حي ان شاء الله ونطلع سمك كبير. طعم الحي يا جماعه ما فيش احسن منه وما فيش اسرع منه في الصيد، وما تجيبش الا السمك الكبير. ودلوقتي بس هنلحق اصور معاكم قبل المغرب، عشان دلوقتي هنخش بقى في الليل ده ونشوف احلى سمك مع بعض، وهصورها لكم ان شاء الله بعد شويه. الى اللقاء والسلام عليكم. السلام. والله العظيم صح السلام. تليفونك راح من عندي حبيبي، ابعتهولك. ازيك يا كريم، عامل ايه؟ على فكره احنا بنصور دلوقتي على القناه بتاعتي على اليوتيوب، قناه الصيد. تحب تقول كلمه للناس الصيادين؟ والله اقول الميه ابو كريم ده شيخ الصيادين هنا في الكويت. الميه وحشه خالص النهارده وحشه؟ من زمان ما طلعتش والله. يعني اتوقع في سمك الاقي ولا مش هلاقي؟ والله ممكن تفرجها تاخد، بس لو معاك شريك. كل سنه وانتم طيبين. حبيب قلب ابو كريم. واهداء لعم ابو يوسف والسيد ابو يوسف حبيبنا. وابو يوسف وايمن، الناس كلها الحلوه دي الاشكال كلها حبايبنا والله. حبيبنا ابو كريم حبيبي. ماشي منا قالوا ان شاء الله. ان شاء الله حبيبي. كل سنه وانتم طيبين. انت بالصحه سوا كريم. مع السلامه. مع السلامه. هذا مساعده. شكرا حبيبي. جد والله. مع السلامه كريم.
خد بالك. طبعا معانا صديقنا الشيخ عمرو، اول مره في حياته في تاريخ الصيد يصطاد، لسه بيتعلم الصيد، فبيتعلم في الغماز وبيرمي عليها. طبعا ممكن يجيب وشي في اي لحظه عشان بس الناس تبقى شاهده. ربنا يستر. بس هو اسبوع معايا هيبقى امير البحار. الله على منظر البحر، ما شاء الله، يشجع، جميل، وقعدة حلوة. وادي القعدة الجميلة دي. طبعا القعدة دي بقى ما تحلاش الا مع وجود احلى الاصدقاء واجمل الاصدقاء، الشيخ عمرو السخن حبيبنا وصديقنا من زمان، ونتمنى منه كده يا شيخ عمرو. منورنا والله، منور القناة والله العظيم، واحلى افتتاحية للقناة وجودك معانا. ويعني يا ريت بقى كده نسمع حتة منك كده، يعني الاذان الناس تسمعها كده من القرآن وتوصل لقلوبها ان شاء الله. الله يبارك فيك يا شيخ عمرو، اتفضل. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله يفتح عليك يا شيخ. والكافرون هم الظالمون. الله عليك يا شيخ، والله جزاك الله خير، امتعتنا واحلى شيء بقى تبقى تسمع القرآن كده وانت قاعد على البحر والموج جنبك وايات ربنا موجوده حواليك كلها، واخد بالك، وتستمتع بالقرآن الكريم بقى، يعني حاجه جميله والله. جزاك الله خير، ربنا يفتح عليك يا اخي، ودايما كده صوتك جميل وسمعنا كده الحاجات الحلوه دي. الله يحفظك. السلام عليكم ورحمه الله، وهنتكلم معاكم بعدين ان شاء الله.
اثنين ما شاء الله. خلي موجود. السمكة اسمها يميام. طبعا النهارده يا جماعه اهو دي كابوريا. اي والله. شوف هنا الصور هنا، انا صور هنا عملنا هنا كابوريا. تعال شوف كده كل ده سمك اسمه يميام حلو في الشوي. ها الشوي حاجه زي في الشوي ان شاء الله بعد شويه نطلع نقول ما شاء الله. ايش اسمك؟ حميد. اسمك ايه؟ حميد. شكرا يا امين.